السلام عليكم أصدقائي الطلبة. إذا أول شيء غادي نبداو به هاد الكور ولا هاد لاناليز إن شاء الله. هما غنبداو بهاد الشابيتر الأولى في لاناليز اللي هي لي نومبر غيال. هاد لي نومبر غيال فهما لا باز اللي هما مهمين باش غادي نفهموا يعني لي سويت، باش نفهموا لي فونكسيون، نفهموا الديريفاسيون، لانتيغراسيون إلى آخره. إذا خصنا نعرفوا هاد لونسومبل هادي اللي هي كاملين كنعرفوها، لونسومبل دي نومبر غيال واللي كنوطيوها اخ. اذا اول شيء قبل ما نهضروا على ار نديروا واحد نهضروا على لي زونسومبل اوجيال اللي كنعرفوهم كاملين. اذا اول اونسومبل كنعرفوها هي لونسومبل ان. لونسومبل ان اللي سميتها لونسومبل ديال اش هذه كتسمى اونسومبل، ياك؟ اونسومبل دي زونتيي ناتوريل. ناتوريل مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. هاد لونسومبل هادي مناش كتكون؟ كاملين كنعرفوها، دونك سي زيرو، كتبدا من زيرو، ان، دو، تخوا إلى آخره. فوالا هادي هي لونسومبل ان. الآن كيفاش حتى مرينا من ان لا كونستريكسيون ديال دوطخ اونسومبل. مثلا إلا خدينا لونسومبل ان ما يمكنليش نلقى دو زونتي ناتوريل اللي هما ديفيرون، يعني غناخد دو زونتي ناتوريل اللي هي مثلا عندي ا ابارتين ا ان و بي ابارتين ا ان باغ اكزومبل افيك ا ديفيرون دو بي. ناخد عنصرين مختلفين ونلقى بان لا سوم ديالهم ا بلس بي ايكال زيرو. خد اي عددين صحيحين طبيعيين مختلفين فما يمكنلكش تلقى لا سوم ديالهم ايكال ا زيرو. دونك هذا شنو كيعني؟ بمعنى رجعنا محتاجين لا كونستريكسيون ديال واحد اوتر اونسومبل واللي يمكن لي نلقى فيهم يعني دي زيليمون اللي لا سوم ديالهم كيساوي زيرو. دونك لونسومبل جديده اللي هي زد، اللي هي زد. الوغ ابخي ان غادي نكونوا واحد المجموعه جديده اللي هي زد، وكاملين كتعرفوها شكون هي زد. دونك اللي كتكون كاملين كنعرفوهم 0 1 2 موان 1 موان 2 ايتترا ايتترا. فيها يعني دي نومبر اللي هما بوزيتيف وكاينين نيجاتيف. هذا سميناها اياش؟ ensemble ensemble des entiers relatifs، مجموعة الأعداد الصحيحة النسبية. الوغ مانتونون يمكن لي نلقى في لونسومبل زد نلقى دي زيليمون اللي هما ديفيرون ولا السوم ديالهم ايكال زيرو. باغ اكزومبل 2 و موان 2 هما سون ديفيرون مي لا سوم ديالهم الا جمعناهم بجوج كتعطينا زيرو. فوالا. الان في لونسومبل دي زونتي غولاتيف زد عندي ان بروبليم اللي هو انني ما يمكنليش نلقى دو زونتيي اللي هما ديفيرون، يعني ا اي بي. غادي نلقى ان اليمون ا كي ابارتيان ا زد اي بي ابارتيان ا زد تيل كو ا ديفيرون دو بي، ياك؟ ونلقى بان البرودوي ديالهم ا فوا بي ايكال 1. خد خد دو زيليمون ا و بي ابارتيان ا زد ويكونوا ديفيرون ا ديفيرون دو بي، فالبرودوي ديالهم ما غاديش تلقاه ايكال ا 1. ما كاينش هنايا اللي البرودوي ديالهم ايكال ا 1. دونك هذا هو البروبليم اللي لقيت دابا في زد. دونك مانتونو خصنا واحد اوتر اونسومبل اللي نلقاو فيها دي زيليمون اللي البرودوي ديالهم ايكال ا 1. دونك لونسومبل الجديده ديالنا هي لونسومبل كاملين كنعرفوها لونسومبل دي نومبر راسيونيل اللي كنوطيوها كولون. فوالا هذه كاملين كنعرفوها لونسومبل ديال اش كتسمى ensemble دي نومبر راسيونيل، مجموعة الأعداد الجذرية دي نومبر راسيونيل. هاد لونسومبل هادي مناش كتكون؟ كتكون من لي زيليمون اللي كيتكتبوا باغ اكزومبل بي سور كيو تيل كو بي اي كيو ابارتيان ا زد. P appartient à Z إيكيلون اللي جاي في المقام فهو appartient à Z étoile. الوغ أي إليمون نقدروا نكتبوه على شكل P circulant avec P appartient à Z et Q appartient à Z étoile، يعني كيخالف. فهاد ليليمون هذا سي ان نومبر راسيونيل. مثلا ناخذ ان اكزومبل، مثلا خديت 3.2 واش سي ان نومبر راسيونيل؟ وي سي ان نومبر راسيونيل. علاش؟ باسكو نقدر نكتبو عندي بزاف ديال الكتابات، نقدر نكتبو مثلا 32 sur 10.
Avec 32 راه appartient à Z و 10 appartient à Z étoile. Donc شنو كيعني هذا؟ كيعني بأن 3,2 c'est un nombre rationnel. C'est un nombre rationnel. خذوا un autre exemple. مثلا par exemple 6. 6 تا هو c'est un nombre rationnel parce que 6 يمكن يكتبها 6 sur 1. Ça fait 6 appartient à Z ou 1 appartient à Z étoile. L'ensemble يعني l'ensemble des nombres rationnels culants. واش يمكن نلقاو دي نومبر راسيونيل ملي كنقول ان نومبر راسيونيل يعني كيتكتب على شكل بي سور كيو. الوغ واش يمكن نلقى دي نومبر راسيونيل اللي الكاري ديالو الا درت لهم او كاري فنلقاو 2 لا فالور 2. الجواب ديال هذا السؤال بطبيعه الحال نو، ما كاينش ان نومبر راسيونيل اللي الكاري ديالو كيساوي 2، لان حنا كنعرفوا شكون هما لي نومبر اللي عندهم الكاري ايكال 2. كاين 2، كاين غاسين دو 2 الا درت له الكاري كتعطيك 2، وكاينه موا غاسين دو 2. وهادو كلهم ce sont des nombres irrationnels. بجوج بهم irrationnel, ça veut dire n'appartient pas à Coulomb. مزيان. اذا هذا كيدفعنا بانني خصني نلقى ان اوتر انصومبل اللي تكون كبار من كيو، يعني تكون كيو اون بارتي ديال هاد لونسومبل، ويكون فيها كاينين دي نومبر اللي الكاري ديالهم ايكال ا 2 باغ اكزومبل. الوغ هاد لونسومبل هادي سي لونسومبل دي نومبر ريال اللي هي ار. في l'ensemble des nombres réels اللي كنوطيوها R ف racine de 2 moins racine de 2 comme exemple appartient à R. يعني هادو كيتسموا des éléments de R. بجوج بهم des éléments de R. وفي هذه الحالة هادي فالكاري ديالهم بجوج كيساوي جوج. بمعنى في المجموعة R لقيت الحل ديك المشكل. في المجموعة Q ما كاينش ان élément rationnel ou bien un nombre rationnel واللي الكاري ديالو ايكال 2. ولكن في ار كاينين دي نومبر ريال واللي الكاري ديالهم كيساوي 2 اللي هما غاسين دو 2 وموا غاسين دو 2. الوغ يعني بصفه عامه يمكن لي نقول ار شكون هي ار؟ هي لونسومبل اللي فيها مناش كتكون ار كتكون من دي نومبر اللي هما راسيونيل وكتكون من دي نومبر اللي هما ايراسيونيل. دابا الان باش نبرهنوا بان فعلا غاسين دو 2 سو ني با ان نومبر راسيونيل غادي نديروا واحد اون بوتيت ديمونستراسيون اللي كتمونطري لنا بان غاسين دو 2 ني با راسيونيل. الوغ غادي نستعملوا سكون ابل raisonnement par l'absurde. raisonnement raisonnement par l'absurde. الوغ في هذا الريزونمون شنو غادي نديروا؟ غادي نفترضوا supposons غادي نفترضوا باللي supposons que racine de 2 est un nombre rationnel. Alors, جوستر racine de 2 appartient à Q. شنو كاين؟ دونك شنو كاين هذا؟ il existe un élément P et Q qui appartient à Z fois Z étoile tel que racine de 2 égale P sur Q. Avec P et Q sont premiers entre eux. Premiers entre eux. غادي نشرح شنو هي كلمة premier. شنو المعنى ديال P et Q sont premiers؟ c'est-à-dire le PGCD ديال P et Q كنكتب P Q يعني البي جي سي دي ديال P et Q ايكال 1. واخا غادي نفهموا شنو المعنى علاش قلت انا P et Q sont premiers entre eux. نعطيك انا مثال. غادي ناخذ ان نومبر راسيونيل كيلكونك مثلا الا خديت 4 مثلا sur 11 سي ان نومبر راسيونيل، ولكن هاد 4 sur 11 يمكن لي نلقى بزاف ديال الكتابات اللي كتساويه كما كنا كنديروا الاختزال. الا درنا له الاختزال فالاختزال ديالو 1 sur 3. الوغ هاد 1 sur 3 كتسمى fraction irréductible. irréductible يعني هو العدد الكسري المختزل، يعني الاختزال ديال 4 على 12 هو 1 على 3. الوغ 1 sur 3 كتسمى لا fraction irréductible. علاش سميتها irréductible؟ باسكو لو بي جي سي دي دو 3 et 1 c'est 1. شنو هو لو بي جي سي دي؟ ça veut dire le plus grand commun diviseur، القاسم المشترك الأكبر بين 1 و 3. شنو هما لي ديفيزور دو 1؟ يعني قواسم. نديرو هنا باش نفهمو. لي ديفيزور دو 1 ملي كنقول لك لي ديفيزور دو 1 هما يعني قواسم واحد. مثلا الا خديت واحد اسكو سي ان ديفيزور دو؟ اييه
علاش؟ لان واحد الا ضربته في واحد كيعطيك واحد. دونك 1 سي ان ديفيزور دو 1. واش كاين غير واحد؟ كاين حتى موان 1 باسكو موان 1 الا ضربته في موان 1 فكيعطيني 1. دونك موان 1 et 1 sont des diviseurs de 1. Maintenant les diviseurs de 3. شنو هما les diviseurs de 3؟ فكاينين 4. كاينه موان 3 موان 1 1 3. علاش؟ موان 3 الا ضربتها في موان 1 كتعطيك 3. موان 1 الا ضربتها في موان 3 كتعطينا 3. واحد الا ضربناه في 3 كتعطينا 3 و3 ضربناه في 1 كتعطينا 3. دونك هادو هما لي ديفيزور ديال 3 ولي ديفيزور ديال 1. دونك شنو كيعني هاد الشيء؟ ملي غادي نقول لك انا بي جي سي دي ديال 1 اي 3 بي جي سي دي ديال 1 و3 ولا اللي كنرمز له ايضا واحد هاد الشابو 3 فشنو كيعني بي جي سي دي؟ لو بلو غران كومان ديفيزور، القاسم المشترك الاكبر بين 1 و 3. شكون هما لي ديفيزور كومان؟ لي ديفيزور كومان هما هادو. شكون هو الكبير ديالهم؟ هو 1. دونك البي جي سي دي ديالهم هو 1. الوغ بما ان البي جي سي دي ديال 1 و3 هو 1 فكنقول على 1 و3 و1 و3 كنقول لهم سون بروميي اونتر او، اوليان فيما بينهما. سون بروميي اونتر او صافي. الوغ ملي كنقول بان واحد نسميه ا ابارتيان ا زد و بي ابارتيان ا زد ففوقاش كنقول بان ا بي سون بروميي اونتر او الا كان البي جي سي دي ديالهم كيساوي 1. وشنو هو البي جي سي دي؟ سي لو بلو غران كومان ديفيزور. الوغ بي جي سي دي ديال 1 و 3 سي 1 صافي. الوغ 1 على 3 كتسمى اون فراكسيون ايريدكتيف، يعني بحال غادي نقول عدد كسري مختزل. نفس الشيء فانا غاسين دو 2 حنا كنعرفوا اي نومبر راسيونيل، شاك نومبر راسيونيل ادمي او موان اون فراكسيون ايريدكتيف. اون فراكسيون ايريدكتيف يعني الا خديت اي نومبر راسيونيل فعنده على الاقل واحد لا فراكسيون ايريدكتيف. الوغ انا شنو افترضت؟ افترضنا بان غاسين دو 2 اي ان نومبر راسيونيل، بمعنى هاد غاسين دو 2 عنده واحد لا فراكسيون ايريدكتيف. داك لا فراكسيون ايريدكتيف سميتها انا بي سور كيو. دونك il existe واحد بي كيو appartient z fois z étoile تيك racine de 2 égale p sur q. بما ان هذه une fraction irréductible donc p et q sont premiers entre eux c'est-à-dire PGCD de p et q égale 1. مزيان. دابا غادي نحاول ننطلق ونكمل هاد لا ديمونستراسيون ديالنا. دونك شنو عندنا؟ عندنا p او racine de 2 égale p sur q implique الا درنا الكاري racine de 2 au carré هي 2 حتى هذا نديرو الكاري دونك سي p carré sur q carré. دونك ce qui fait بان p carré égale 2q carré. مزيان. فمن بعد ما وصلت لهاد النتيجه هادي فشنو كيعني هذا؟ الا لاحظتوا معايا مزيان q فين كينتمي؟ زد ايطوال. بما ان q كينتمي لزد ايطوال يعني كينتمي لزد. alors q appartient à z alors حتى q carré appartient à z. هذا كامل. يعني استطعت نبرهن بان بي اس 2 كيتكتب على شكل جوج. هذا سميه كا كامل كا على شكل 2 كا افيك كا appartient à z. اي عدد كينتمي للزد الا كتبته على شكل 2 كا كيتسمى ان نومبر بير، والا كتبته على شكل 2 كا بلس 1 ان نومبر امبير. بمعنى بي كاري كي داير بير. دونك بي كاري اي بير. وإلا كان بي كاري بير فعندنا واحد الخاصية كتقول مادام بي كاري اي بير دونك حتى بي راه بير. حتى بي اي بير سيتادير ملي كنقول بي بير سا فو دير il existe ان élément نسميه كا ماشي مشكل كا appartient à z بحيث بي كتكتب على شكل 2 كا يعني بي كتكتب على شكل 2 كا. دابا نرجعوا لهاد النتيجة بي كاري كتساوي 2 كيو كاري. شكون هي بي؟ بي هي 2 كا دونك شنو غترجع 2 كا او كاري. شنو هي 2 كا او كاري؟ سا فو دير 4 فوا كا كاري كتساوي 2 فوا كيو كاري. دونك النتيجه التاليه شحال كتساوي كيو كاري؟ غتمشي داك 4 مقسومه على 2 هي 2 دونك 2 كا كاري. كي داير كا كاري؟ كا كاري ابارتيان ا زد حتى هو كينتمي للزد. بمعنى كيو كاري كي داير؟ كيو كاري كيتكتب على شكل 2 فوا كا هذا سميه كا كامل ولا سميه كا بريم. هذا كله نسميه كا بريم. 2 مضروبه في كا بريم افيك كا بريم ابارتيان ا زد. دونك حتى كيو كاري كي داير ايبير. ايبير. وإلا كان كيو كاري ايبير
بمعنى حتى كي داير إبار كي إبار. إذا توصلنا على فا بأن ديجا قلنا بي كي داير إبار زوجي، وتوصلنا باللي حتى كي إبار، بمعنى ملي كنقول اي عدد زوجي فدو من لي ديفيزور ديالو. اي نومبر زوجي فدو سي ان ديفيزور. مثلا خديت 4 4 زوجي، جوج من لي ديفيزور ديال 4 موان 6 موان 6 حتى هو بار، فدو من لي ديفيزور ديال موان 6 وهكذا. دونك شنو كيعني هذا؟ دو est un diviseur de P. كنكتب 2 ديفيز P، هذه هي المعنى 2 ديفيز P، و 2 est un diviseur ديال Q. بما ان قبيله حسب الافتراض افترضت بان البي جي سي دي ديال بي اي كيو ايكال 1، ياك؟ اعتبرت بان بي سور كيو سميناها لا فراكسيون irréductible، ça veut dire بي جي سي دي دو بي اي كيو ايكال 1. ولقيت دابا بان 2 سي ان ديفيزور كومان، جوج من القواسم المشتركه ديال بي و كيو. وقبيله كان عندنا في الافتراض هنا في الاول في لا فراكسيون irréductible بي جي سي دي ديال بي و كيو واحد، يعني اكبر قاسم مشترك ما بين بي و كيو هو واحد. دابا شنو غادي يرجع البي جي سي دي ديال بي و كيو؟ لقيت واحد لو ديفيزور ديال بي و كيو، ديفيزور كومان اللي هو اكبر من واحد، شكون هو 2. دونك هذا كيعني توصلت واحد النتيجه كي دايره كونتراديكسيون. علاش؟ لان لا فراكسيون irréductible ما يمكنش يكون البي جي سي دي ديال البسط والمقام كيساوي 2، خصو يكون واحد. كونتراديكسيون. وبالتالي فالافتراض الاول درناه فهو خطا. فين هو الافتراض الاول؟ هو هذا. دونك racine de 2 ce n'est pas un nombre rationnel. اذا الان غادي نحاولوا نتعرفوا اشنو هي لا ستركتور ديال لونسومبل R، ça veut dire l'ensemble des nombres réels. اول حاجه R فيها دو لوا دو كومبوزيسيون انترن اللي هو لاديسيون من المعروف والمشهور في R، وكذلك لا ملتيبليكاسيون اللي كنعرفوها كاملين في R. الوغ لاديسيون اللي كنعرفوها في R ولا ملتيبليكاسيون اللي كنعرفوها في R ce sont des lois de composition interne dans R. شنو المعنى ديال لوا دو كومبوزيسيون؟ بمعنى خذ pour tout x y appartient à R carré فلا somme ديالهم يعني x plus y aussi appartient à R، c'est un nombre réel. الوغ هاد الزائد هذا شنو كيتسمى؟ une loi de composition interne dans R، يعني قانون داخلي في المجموعه R. يعني خذ اي عنصرين من المجموعه R فتا لا somme ديالهم appartient à R. هذا هو المعنى ديال القانون الداخلي. aussi la multiplication c'est une loi de composition interne dans R، ça veut dire pour tout x y appartient à R carré on a la multiplication يعني x produit ديالهم x fois y، ها هي كاين الا بغينا نديرو البوان نديروها هي x fois y aussi appartient à R. Donc la multiplication aussi c'est une loi de composition interne dans R. Alors الا خديت R ولي دو لوا ديالها ف R كتكون لي سكون نابيل ان كور كوموتاتيف بحال لونسومبل كيو. حتى كيلون كيلون ولي دو لوا ديالها حتى هو فيها لاديسيون فيها لا ملتيبليكاسيون، اوسي كيلون بلس ولا ملتيبليكاسيون اللي هو هاد لا لوا هذا فحتى هذا ان كور كوموتاتيف. اوسي ار ولي دو لوا ديالها لاديسيون لا ملتيبليكاسيون كتكون لي سكون ابل ان كور كوموتاتيف. الوغ نشرحوا شنو المعنى ديال كور كوموتاتيف. باش يكون ار ان كور كوموتاتيف بور هاد لي دو لوا، باش كنمونطريوه كور خصنا 3 ديال لي كونديسيون. اول حاجه ار خصها تكون ان نانو. غير واحد القضيه، الا حيدت هنا كلمه كوميتاتيف يعني الا قلت ار ان كور فار خصها تكون ان نانو، ولكن بما انني قلت ار ان كور كوميتاتيف فار خصها تكون ان نانو كوميتاتيف. مزيان، هذا الشرط الاول، خصها تكون ار ان نانو كوميتاتيف. الشرط الثاني خص يكون تو اليمون دو ار ايطوال، خذ اي عنصر من ار سوف لو زيرو، ار ايطوال كنرمزو له، اي انفيرسيبل، خذ اي عنصر كينتمي لار ايطوال اللي عجبك انت فهو انفيرسيبل. شنو هي انفيرسيبل؟ ça veut dire admet un inverse pour la loi اللي هي لا ملتيبليكاسيون. باش نتفاهموا كاين دو كا، عندنا دو لوا، عندنا لاديسيون وعندنا لا ملتيبليكاسيون. فإلا خديت ان نومبر ريال كيلكونك، مثلا خديت غير مثال، خديت مثلا 5.3
ياك هذا ابارتيان ا ار. دابا انا شنو بغيت ندير؟ هاد 5,3 بغيت نقلب شكون هو لو سيميتريك ديالو بور لاديسيون، كيتسمى لو سيميتريك ديالو بور لاديسيون. جو دي ملي كيكون عندك لا لوا، اسمعني، ملي كيكون لا لوا هو لاديسيون فكنقول لو سيميتريك ولا كنقول لوبوزي. اذا منين نسمع انا كلمه اوبوزي يعني مقابل، شنو معنى ديال اوبوزي؟ هو لو سيميتريك ديال داك ليليمون بالنسبه لا لوا لاديسيون. صافي. الوغ شنو هو لو سيميتريك او بيان لوبوزي دو 5,3 بور لاديسيون؟ لوبوزي ديالو هو موان 5,3. اصلا هذا كينتمي لار. علاش قلنا؟ لان الا جمعتهم بجوج كيعطيك زيرو، والزيرو شكون هو؟ سي ليليمون نوتر بور لاديسيون. الزيرو هو العنصر المحايد بالنسبه للجمع، سي ليليمون نوتر بور لاديسيون. الوغ خذ اي عنصر كينتمي لار، غير مثال، فعنده لوبوزي ديالو، اصلا لوبوزي ديالو كينتمي لار. نمشيو لا ملتيبليكاسيون، ناخذ ان اليمون مثلا 3 sur 3 sur 2 appartient à R. دابا شنو بغيت نقلب؟ شكون هو لو سيميتريك ديال 3 sur 2 pour la multiplication. صافي. الوغ ملي كيكون عندك لا لوا هو لا ملتيبليكاسيون فممكن نقول لو سيميتريك ولا كنقولوا لانفيرس. اذا انت ملي تسمع لو مو انفيرس، شنو المعنى انفيرس؟ هو لو سيميتريك ديال داك ليليمون بالنسبه لاياش؟ بور لا ملتيبليكاسيون. وملي تسمع كلمه اوبوزي سي لو سيميتريك ديال داك ليليمون ولكن بالنسبه لا لوا اديسيون. دابا شكون هو لانفيرس او بيان لو سيميتريك ديال 3 sur 2 بور لا ملتيبليكاسيون؟ اصلا شكون هو ليليمون نوتر بالنسبه لا ملتيبليكاسيون؟ هو واحد. العنصر المحايد ديال الضرب هو واحد. هو المقلوب ديال 3 sur 2 هو 2 sur 3. اصلا هذا كينتمي. باش عرف الجواب صحيح فاشنو كندير؟ كناخذ 3 sur 2 وكنديروا لا ملتيبليكاسيون مع لانفيرس. هذا هو لو سيميتريك، هذا كيتسمى لو سيميتريك ديال هذا، ولا هذا كيتسمى لانفيرس ديال هذا. فالا درت لهم الضرب ديالهم غادي يعطيني النتيجه واحد. واحد سي ليليمون نوتر بور لا ملتيبليكاسيون. صافي اتفقنا. اذا شنو كتقول لك هنا الشرط الثاني؟ كتقول لك شاك اليمون دو ار ايطوال، خذ اللي عجبك انت، اي اليمون فاش جميع لي زاليمون ديال ار ايطوال سون انفيرسيبل، كلهم انفيرسيبل، يعني كلهم عندهم ان انفيرس بور لا ملتيبليكاسيون. ومنين كنقول ان انفيرس بور لا ملتيبليكاسيون يعني هاد الانفيرس اوسي ابارتيان ا ار، هذا كينتمي لار وحتى الانفيرس شكون كينتمي لار. دونك جميع لي زاليمون ديال ار ايطوال سون انفيرسيبل الا زيرو. علاش؟ باسكو لو زيرو فاش غادي تضربو يعطيك 1. صافي. زيرو فاش غادي نضربو يعطيني واحد، دونك اصلا اي زيرو ضربنا في اي عدد ما كيعطينيش واحد. دونك جميع العناصر ديال الايطوال سون انفيرسيبل. هذا الشرط الثاني. الشرط الثالث خاص يكون ليليمون نوتر دو لاديسيون اي ديفيرون دو ليليمون نوتر دو لا ملتيبليكاسيون. ليليمون نوتر بالنسبه لا لوا زائد كنسميوه زيرو، وكنكتب داك سميت المجموعه ديالنا هي ار. دابا هاد شنو المعنى ديال زيرو ار؟ سي ليليمون نوتر بور لاديسيون. اصلا شكون هو ليليمون نوتر بالنسبه للزائد؟ هو الزيرو. دونك لو زيرو دو ار هو زيرو اللي كنعرف. شنو باقي لك دابا؟ لو 1 دو ار كيتسمى ليليمون اونيتي، هذا كيتسمى لو زيرو دو ار دونك سي زيرو. هذا واحد ار كنقراوه اليمون اونيتي دو ار. ليليمون اونيتي دو ار شنو المعنى؟ هو ليليمون نوتر بور لا ملتيبليكاسيون. شكون هو ليليمون نوتر ديال لا ملتيبليكاسيون؟ سي 1. واصلا زيرو ديفيرون ديال واحد، راني كاتبه زيرو دو ار. لو زيرو دو ار est différent de l'élément unité de R. ملي كنقول كلمه 0 دو ار او بيان 0 دو سي او بيان 0 دو كيو ولا اونصومبل بحال هكا، فشنو المعنى ديال 0 دو ار؟ سي ليليمون نوتر بور لاديسيون اللي هو اصلا 0. لو 1 دو ار داك واحد ار شنو كنقراوها؟ اليمون اونيتي دو ار. وملي كنقول ليليمون اونيتي دو ار سي ليليمون نوتر بور لا ملتيبليكاسيون اللي هو الواحد. خصهم يكونوا ديفيرون، اصلا 0 ديفيرون ديال واحد. اذا باش نقول ار ان كور كوميتاتيف خصك 3 ديال لي كونديسيون. شكون هما؟ خاصها تكون بعدا ار ان نانو كوميتاتيف، راني غادي نشرح شنو المعنى ديال ان نانو كوميتاتيف. خاص يكون تو اليمون دو ار ايطوال اي انفيرسيبل، يعني جميع لي زاليمون ديال ار ايطوال عندهم واحد لانفيرس بوغ لا ملتيبليكاسيون. وخص يكون عندي الشرطات لو زيرو دو ار اي ديفيرون دو ليليمون اونيتي دو ار. دونك صحاحين، دونك هادو راهم صحاحين. بقات لنا شنو المعنى ديال ار ان نانو
كوميوتاتيف. نشرحوا شنو المعنى ديال ار ان نانو كوميوتاتيف. كاين دو مو تما. كاينه اول حاجه كلمه انو، نشرحوا شنو المعنى ديال ار ان نانو، ومن بعد نزيدوا عليها حداها كلمه كوميوتاتيف. ديجا شفنا، يمكن لكم ترجعوا للفيديو ديال لي ستركتور الجبريك، وغتلقاوني في واحد لا فيديو درت لا ديفينيسيون ديال لانو، فيمكن لكم تفرجوا لذاك لا فيديو وتعرفوا شنو المعنى ديال انو. يلا دابا نديرو نكتبو هنايا باش كنقول بان ار ان نانو. اول حاجه خص الشرط الاول ندير رقم واحد. رقم واحد خص تكون ار بلس، يعني ار ولا لوا ديالها اللي هو زائد ان جروب ابيليان. كنقولوا ان جروب ابيليان او بيان اوسي ان جروب كوميوتاتيف. كلمه ابيليان ني تسمع انت كلمه ابيليان ça veut dire commutatif. Alors R+, c'est un groupe commutatif ou bien un groupe abélien. غادي تقول لي شنو المعنى ديال ان جروب ابيليان او بيان ان جروب كوميوتاتيف. دونك الجواب ديال هذا الشيء هو اللي غادي نكتبو دابا. دونك شنو هو الشرط الاول؟ اول حاجه المعنى ديال كلمه ان جروب ابيليان. غادي نبدا بكلمه جروب ومن بعد نرجع لابيليان. جروب باش يكون ار بلس ان جروب، اول حاجه لا لوا، سميت لا لوا اللي عندك هو الزائد لاديسيون. لاديسيون كي دايره ايت اسوسياتيف. لاديسيون الجمع في ار تجميعي اسوسياتيف. دونك لاديسيون، ولا ندير غير الزائد بلا ما نكتب اديسيون، نكتب غير بلس. بلس دون ار ça veut dire l'addition de r كي دايره ايت اسوسياتيف. هاد لا لوا هذا اسوسياتيف. يمكن لكم ترجعوا لي فيديو ديال لي ستركتور الجبريك وغتلقاني شرحت كلمات اسوسياتيف كوميتاتيف كلشي. دونك شنو هي اسوسياتيف؟ ça veut dire pour tout A B C appartient à R3. خذ اي ثلاثه د العناصر من R كيما بغاو يعجبوك. on a A plus B entre parenthèses plus C égale A plus B plus C entre parenthèses. هذه هي المعنى ديال كلمه اسوسياتيف. دونك بما ان ار بلس ان جروب ابيليان، نساو كلمه ابيليان، ركزوا معايا غير في كلمه جروب. شنو المعنى ديال جروب؟ بمعنى لاديسيون ايت اسوسياتيف. ها الشرط الاول. الشرط الثاني هو خصها تكون لونسومبل ار ادمي ان élément neutre admis un élément neutre pour l'addition. خص يكون عندها واحد العنصر محايد بالنسبه للجمع. بطبيعه الحال هذا العنصر المحايد ليليمون نوتر خصو يكون كينتمي لار، ما يمكنش ما يكونش كينتمي لار. حنا شكون هو ليليمون نوتر بالنسبه للاديسيون؟ كاملين كنعرفوا سي زيرو. ادمي ان élément نوتر بور لاديسيون سي شكون هو؟ سي زيرو. علاش؟ شنو هي ان élément نوتر؟ يعني pour tout خذ اي عنصر، pour tout a appartient à r، خذ اي عنصر a كينتمي ل r. on a a plus 0 كتساوي 0 plus a كتساوي a، معروفه هذه. دونك لو 0 كيتسمى ليليمون نوتر بور لاديسيون. ها الشرط الثاني. باش تمونطري باللي ار بلس ان جروب خصك 3 ديال لي كونديسيون. لا كونديسيون الاولى خص يكون لا لوا اللي هو هاد لاديسيون ايت اسوسياتيف. هذا هو المعنى ديال اسوسياتيف. الشرط الثاني خصها تكون ار ادمي ان اليمون نوتر بالنسبه للاديسيون. شكون هو اليمون نوتر؟ سي لو زيرو. الشرط الثالث خص يكون اي عنصر كينتمي لار اللي عجبك ادمي ان سيميتريك، عنده لو سيميتريك. كنقولوا كلمه سيميتريك او بيان اوبوزي. علاش اوبوزي؟ شنو قلت لكم قبيله؟ ملي كيكون لا لوا ديالك هو الزائد، فعوض ما تقول لو سيميتريك كتقول اوبوزي. وملي كيكون عندك لا لوا هو لا ملتيبليكاسيون، عوض ما تقول لو سيميتريك كتقول الانفيرس. الوغ شنو غادي نقولوا؟ تو اليمون دو ار، تو خذ اي عنصر، تو اليمون دو ار مالو admis un symétrique, ou bien je dis admis un opposé pour l'addition. Admis un opposé pour l'addition. شكون هو؟ نسميوه pour tout élément. نزيد هنايا كلمة a، حرف a، درتها صغيرة a، يعني كل عنصر a admis un opposé pour plus c. شكون هو لوبوزي ديال a؟ هو موا a. علاش؟ لأنه إلا جمعتها هي pour tout a appartient، نكتبوها بلون مغاير باش تبقى باينة. pour tout A appartient à R
pour tout A appartient à R. A plus شكون هو l'opposé ديال A c'est moins A كتساوي moins A plus A parce que زائد est commutatif égal l'élément neutre شكون هو l'élément neutre c'est le 0 هذا هو المعنى ديال opposé إلا جمعت A مع moins A ولا moins A مع A جمعتهم فدائما كتعطيك النتيجة 0 alors بما أن la loi زائد est associative où R admet un élément neutre pour l'addition اللي هو 0 et tout élément A de R admet un opposé pour l'addition اللي هو moins A donc بما أن هاد الشروط ثلاثة كاينين في R معروفين فهذا كيعني باللي R plus est un groupe هاني مونطريتو باللي راه ان groupe شنو بقى لنا شنو المعنى ديال كلمة abélien فوقاش كنقول بأن R plus un groupe abélien ou bien un groupe commutatif باش يكون ملي كنقول كلمة abélien بمعنى هاد لا لوا هذا اللي هو زائد راه كوميوتاتيف اصلا حنا شنو كنعرفوا على الجمع في R تبادلي شنو عندنا هنايا معروفه هذه لاديسيون دو ار كي دايره اي كوميوتاتيف صافي شنو المعنى ديال كوميوتاتيف ça veut dire pour tout AB appartient à R car ياخذ اي عنصرين من R on a A plus B égale B plus A بمعنى راه تبادلي نمشيو دابا للشرط الثاني بعد ما قلنا باللي ار بلس ان جروب ابيليان اشنو هو الشرط الثاني باش تكون ار ان نانو دابا راه مازال خدام على ان الشرط الثاني خاص يكون هاد لا ملتيبليكاسيون ايت اسوسياتيف لا ملتيبليكاسيون ايت اسوسياتيف تجميعيه الضرب في ار كي داير تجميعي اسوسياتيف شنو المعنى ديال اسوسياتيف ça veut dire pour tout A et B et C appartient à R3 on a A fois B entre parenthèses fois C égale A fois B fois C entre parenthèses هذا هو المعنى ديال associatif مزيان هذا الشرط الثاني الشرط الثالث خص تكون لا ملتيبليكاسيون كي دايره توزيعيه distributive sur l'addition ou bien je dis par rapport à l'addition شنو المعنى ديالها كاين دو كا كاين distributive à gauche وكاينه à droite شنو المعنى ديال كلمه الضرب توزيعي بالنسبه للجمع ça veut dire pour tout A B C appartient à R3 شنو خصها تكون خصها تكون A fois B plus ها هي شنو هي التوزيع خلطتهم الا لاحظت معايا مزيان الضرب فين جاي في اليسار ديال الزائد ها هو جاي هنا à gauche ففي هذه الحاله هذه شنو كتساوي بحال اللي كتنشر كتعطيك A fois B plus A fois C هذا شنو كيعني هذه الكتابه الرياضيه كتعني بان لا ملتيبليكاسيون كي دايره ديستريبيتيف سور لاديسيون ولكن اغوش لان جايه اغوش الوغ حنا قلنا باش تكون لا ملتيبليكاسيون ديستريبيتيف سور لاديسيون خصها تكون ديستريبيتيف اغوش وفي نفس الوقت ادغوات وخص يكون هنا نجيب ا دابا لا دغوات ها هي بي بلس سي بين قوسين فوا ا شنو تعطيك بي فوا ا بلس سي فوا ا دونك خصها تكون هذا هو المعنى ديال ديستريبيتيف سور لاديسيون ça veut dire à gauche et à droite دونك لحد الساعه درت ثلاثه ديال لي كونديسيون مازال ما كملتش فوقاش يعني مازال ما كملتش بان ار ان نانو مازال ما هضرتش على كلمات كوميوتاتيف راني في انو نمشيو دابا للشرط 4 الشرط رقم 4 خص تكون ار كتبوها بلون مغير ار admis un élément neutre بالنسبه لا ملتيبليكاسيون pour la multiplication سي شكون هو هذا ليليمون نوتر سي 1 علاش parce que pour tout A appartient à R خذ اي A كينتمي ل R ف A fois 1 égale 1 fois A égale à A دونك يعني باللي واحد هو ليليمون نوتر بالنسبه لا ملتيبليكاسيون اللي كاينه في R وهذا واحد كيتسمى ليليمون نوتر اللي كيتسمى اليمون اونيتي اما الزيرو كيتسمى ليليمون نوتر ولكن بالنسبه لاديسيون ولا كيتسمى لو زيرو دو ار دونك كاين دو كا لو زيرو دو ار اللي هو ليليمون نوتر بالنسبه لاديسيون وكاين ليليمون اونيتي دو ار اللي هو ليليمون نوتر بالنسبه لا ملتيبليكاسيون مزيان الوغ بما انني استطعت هادشي كامل يعني محقق ار هادشي كامل صحيح في ار هاد لي كونديسيون بربعه فهنا شنو كيعني كتعني بان ار بلس في مالا ان نانو
هذا هو المعنى ديال كلمه انو. شنو المعنى ديال ار ان نانو؟ ملي نقول لك ار ان نانو فالمعنى ديالها بان ار بلس سي ان جروب ابيليان او بيان جو دي ان جروب كوميتاتيف. لا ملتيبليكاسيون كي دايره ايت اسوسياتيف، هو القانون الثاني. لا ملتيبليكاسيون ديستريبيوتيف سور لاديسيون اي ار ادمي ان اليمون نوتر بالنسبه لا ملتيبليكاسيون اللي هو واحد. هذا هو المعنى ديال انو. دابا كلمه كوميتاتيف فوقاش كنقول بان ار ان نو كوميتاتيف؟ ملي كنقول كلمه كوميتاتيف ça veut dire la deuxième loi. شكون هو لا دوزيام لوا؟ هو لا ملتيبليكاسيون كي دايره كوميتاتيف. دونك غادي نزيدها خامسا شنو غادي نقولوا؟ لا ملتيبليكاسيون كي دايره اي كوميتاتيف دون ار بطبيعه الحال. اي كوميتاتيف. شنو المعنى ديال كوميتاتيف؟ ça veut dire pour tout AB appartient à R carré, on a A fois B égale B fois A. وهذا هو المعنى ديال R ان كور كوميتاتيف. جو ريبيت هذا الشيء يعني باختصار. فمني كنقول انا R بلس وداك بوان يعني ملتيبليكاسيون ان كور كوميتاتيف، بمعنى كاينين ثلاثه ديال الشروط تحقق. شنو هما الشروط؟ اول حاجه R est un nano commutatif. شنو المعنى ديال R ان نانو كوميتاتيف؟ ça veut dire كاين خمسه ديال الشروط. R plus مالا سي ان جروب ابيليان ou bien un groupe commutatif. مزيان. الشرط الثاني la multiplication est associative, la multiplication est commutative, la multiplication est distributive sur l'addition et R admet un élément neutre بالنسبه لا multiplication اللي هي الواحد. اذا الا شفتوا معايا مزيان لي دو لوا لاديسيون لا ملتيبليكاسيون في R كي دايرين؟ لاديسيون في R ولا ملتيبليكاسيون في R بجوج بهم اسوسياتيف، بجوج بهم كوميتاتيف. لا ملتيبليكاسيون ديستريبيتيف سور لاديسيون مزيان. R admet un élément neutre بالنسبه للاديسيون اللي هو لو زيرو، et R admet un élément neutre بالنسبه للا ملتيبليكاسيون اللي هو لو 1. صافي. حاجه اخرى بقات، الحاجه الاخيره هو ان كل عنصر من R tout élément de R admet un opposé pour l'addition. اي élément سميه X كينتمي ل R عنده ان opposé بالنسبه للاديسيون اللي هو موان X. اما بالنسبه للا ملتيبليكاسيون فماشي اي عنصر كينتمي ل R عنده ان انفيرس. شكون هما لي زاليمون اللي عندهم دي زانفيرس بالنسبه لا ملتيبليكاسيون؟ هما لي زاليمون دو ار ايطوال، يعني ار ما عدا صفر. ها هي فين كتبان تو élément de R étoile est inversible, c'est-à-dire admet un inverse pour la multiplication. وشكون هو الانفيرس ديالو؟ هو المقلوب ديالو 1 sur x. الا خديت اي عنصر، انا نشيل هنا نمسح هادي، شنو هي انفيرسيبل؟ الا خديت pour tout A appartient à R étoile، شكون هو الانفيرس ديالو؟ هو 1 على A. ها هي A في 1 على A كتساوي 1 على A في A كتساوي ليليمون نوتر. شكون هو ليليمون نوتر بالنسبه لا ملتيبليكاسيون؟ سي 1. صافي. دونك الانفيرس سي 1 على A. الشرط الثالث باش يكون ان كور كوميتاتيف، on a le 0 de R est différent de l'élément unité de R. Le 0 de R c'est 0, l'élément unité de R c'est 1. دونك هذا هو المعنى ديال ان كور كوميتاتيف. حاجه اخرى كاينه في R هي ان في R عندنا اون غولاسيون دوردر توتال. ملي كنقولوا اون غولاسيون دوردر ça veut dire كنقولوا بان l'ensemble R est un ensemble ordonné. R est un ensemble ordonné. علاش كنقولوا ordonné؟ باسكو في R عندنا اون غولاسيون دوردر. شكون هي لا غولاسيون دوردر اللي كاينه في R ومعروفه؟ هي انفيريور ايغال مالا هادي est une relation d'ordre total. كاينه اون غولاسيون دوردر توتال وكاينه اون غولاسيون دوردر بارسيال دون R. ديجا درت في لي فيديو، رجعوا لي فيديو لي بلاي ليست ديال الجبر 1 وغتلقاني هضرت بالضبط شنو هي غولاسيون دوردر، شنو هي غولاسيون دوردر توتال وشنو هي غولاسيون دوردر بارسيال. اول حاجه كاين دو مو، هاد انفيرو ايغال سي اون غولاسيون دوردر. بعدا خصنا نعرفوا شنو هي المعنى ديال غولاسيون دوردر، هذه اول حاجه. ثاني حاجه توتال، شنو المعنى ديال توتال دون ار؟ اول حاجه اون غولاسيون دوردر سي اون غولاسيون بينير، بمعنى هي واحد لا غولاسيون اللي كتربط العناصر ديال ار. بمعنى ملي كنقول اون غولاسيون بينير بمعنى شكون هي لونسومبل دو ديبار؟ لونسومبل دو ديبار سي ار ولونسومبل داريفي ار، بجوج بهم ار. سميت لا غولاسيون ديالنا لا غولاسيون اللي كاينه من ار لار، هاد لا غولاسيون هي انفيريور ايغال. كيفاش انفيريور ايغال؟ يعني الا خديت واحد ليليمون سميتو ا كينتمي لار
وخديت ان اليمون بي كينتمي لار وافترضت باللي ا اون غولاسيون مع بي. شنو المعنى ديال ا اون غولاسيون مع بي؟ سا فو دير ا انفيريور ايكال ا بي. هذه هي الغولاسيون ديالنا، هذه هي ا ار بي. ار هي داك لا غولاسيون شكون هي انفيريور ايكال. الا كان ا اون غولاسيون مع بي سا فو دير ا انفيريور ايكال ا بي. صافين؟ الوغ هاد انفيريور ايكال سي اون غولاسيون بينير. علاش غولاسيون بينير؟ باسكو هاد لا غولاسيون شنو كتربط لي زيليمون دو ار. ها باسكو ا سي ان élément de R et B c'est un élément de R. يعني l'ensemble de départ c'est R et l'ensemble d'arrivée c'est R. مزيان، عرفنا بان غولاسيون دوردر سي اون غولاسيون بينير. شنو المعنى ان اوردر؟ كاين ثلاثه ديال الحاجات. اول حاجه انفيريور ايكال اي ريفليكسيف. عقلتوا على شنو المعنى ديال ريفليكسيف؟ يمكن لكم ترجعوا داك الفيديو اللي فيه لي غولاسيون ديكيفالونس في لاجيبر راني دايرو وغتلقاني شرحت شنو المعنى ديال هاد ريفليكسيف و لي زوطخ، يعني سيميتريك اونتي سيميتريك اي ترانزيتيف. ريفليكسيف سا فو دير خذ اي عنصر بور تو ا ابارتيان ا ار، خذ اللي عجبك. اون ا اون غولاسيون افيك ا مرتبط سميت لا غولاسيون ديالنا. لا غولاسيون ديالنا اللي هي غولاسيون دوردر هي انفيريور ايكال. ها هي غادي نحيد هذه شنو ندير بلاصه انفيريور ايكال. وصحيحه، خذ اي عنصر ا كينتمي لار ا اصغر من او يساوي ا. دونك صحيحه. هاد العباره هذه شنو كتعني؟ كتعني بان انفيريور ايكال سي اون غولاسيون ريفليكسيف. هذه اول حاجه. ثاني حاجه انفيريور ايكال اي اونتي سيميتريك. اونتي سيميتريك. شنو المعنى ديال اونتي سيميتريك؟ اونتي سيميتريك ça veut dire pour tout A et B appartient à R carré. إلا نفترضوا باللي A inférieur égal à B et B inférieur égal à A. Ça veut dire شنو المعنى ديالها؟ A en relation مع B و B en relation مع A. donc A égal à B. هذا هو المعنى ديال اونتي سيميتريك. إلا افترضنا باللي A أصغر من أو يساوي B وحتى B أصغر من أو يساوي A، دونك ما يمكنش هذا الشيء يكون صحيح إلا كان A égal à B. دونك استنتاج A تساوي B. هذا هو المعنى ديال anti symétrique. Aussi la relation d'ordre inférieur égal est transitive. Transitive. شنو المعنى ديال transitive؟ Ça veut dire pour tout A et B et C appartient à R. 3. Si A إلا كان A en relation مع B يعني A أصغر من يساوي B et B en relation avec C يعني A B أصغر من يساوي C، فشنو هي transitive؟ علاقة متعدية كما في اللغة العربية. A مرتبط ب و B مرتبط ب A، إذا A مرتبط ب C يعني A انفيريور إيكال C. صافي، بحال داك الشكل ديال اللغة العربية. الفعل اللازم والفعل المتعدي. الفعل المتعدي هو الذي يتعدى الفعل، يعني يتعدى الفاعل إلى المفعول به. دونك نفس الشيء هنايا A en relation avec B B en relation avec C ça veut dire A en relation avec C. هذا هو المعنى ديال اون غولاسيون دوردر. دونك بما ان هاد الشروط كاينين في R، هاد الشروط محقين في R، دونك شنو غادي نقولوا على هذه؟ est un ordre. est un ordre dans R. dans R. كنقولوا un ordre ou bien une relation d'ordre. بقاتنا كلمة total. علاش inférieur égal est une relation d'ordre totale dans R؟ شنو المعنى ديال total؟ ملي كنقولوا حنا une relation d'ordre et total، فوقاش كتكون total؟ إلا خديت دو زيليمون كيلكونك، خذ أي عنصرين pour tout A et B appartient داك لونسومبل، نسميها E ما نسميهاش R، بطبيعة الحال E هي R. خذ أي عنصرين من المجموعة E، فغادي تكون A en relation avec B ou B en relation avec A. اللي عجبك خذ أي عنصرين من داك المجموعة، فغادي تكون يا A مرتبطة ب B يا B مرتبطة ب A. وكنقولوا في هذه الحالة بلي A et B sont comparables. ملي كيكون A مرتبط ب R أو B مرتبط ب A، ف A et B كيتسموا comparables. دونك هادشي راه كاين في R. خذ أي عنصرين كينتميو ل R اللي عجبك أنت. pour tout pour tout A et B appartient à R carré، فشنو كنعرفوا حنا؟ إما A أصغر من أو يساوي B أو B أصغر من أو يساوي A. دونك A et B sont comparables pour inférieur égal. دونك هذه هي المعنى ديال relation d'ordre total. دونك هاد الشروط بربعة كاينين في R وكيعنيو بأن inférieur égal c'est une relation d'ordre total.